ماشي تنطيحوا ببلادنا، ولكن الواقع هو هذا. هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطا الله. الواقع بنادم فايتنا بسنوات ضوئيه. وهنايا القنصليه ديالنا كما اللي بغيت نقول لكم، يعني في واحد البلاد اللي متحضره، اللي خص الاجراءات فيها يكونوا داكشي، فهمتي. بنادم هنايا الجالية المغربية راه ما كاينش الوقت، ما كاينش الوقت اللي تضيع معاه ولا سميتو جا سميتو، خصك تقضي معاه الغرض maximum واحد السيمانه، وراقو سميتو يكونوا واجدين ناضجين. الا كاع كان retard اتل معاه واحد 15 يوم ولا. المهم حنا عطيناكم حتى الشهر كاع الا زعما الا كان شي مشكل. اما راه هنايا خصك دير مع بنادم الحل. بحال مثلا انايا خويا تسالى ليا ال passeport ديالي ولا كارت، دفعت ليهم تقريبا شي شهر ونص، هادي شهر والزياده، يعني كثار من شهر دفعت ليهم باش نتجدد. المهم تسالى ودفعت لهم في نفس النهار بجوجهم la carte وال passeport. باش دفعت لهم بعدا قال لك سير سيدي واحد الشهر ولا شهور ونص عاد جي سول فيهم، يعني ماشي هما عاد جي سول فيهم، ماشي حنا ما عندناش، حنا ما جيتي سولتي فيهم. المهم دبر فيما انت عاد جي سول فيهم. دازت هذيك ولا صيفط واحد ال message، فكرتيني يا ربي، صيفط واحد ال message قال لك راه ال passeport ديالك راه طق طق، كاين جي قلب عليه، ما يصيفطوش لك، خصك تجي تقلب عليه. على بالي انايا بلي راه ال passeport ولا كارت، فهمتي، دفعت لهم في نص النهار. المهم انا غادي باش نجيب ديالي ال passeport ولا كارت، ملي جيت لهنايا مشيت جبت ال passeport دغيا، داكشي بان درك بعدا باش عرفتي تدخل وحق الرب الجلاله بحال راه المغرب صافي. ها المغرب هادشي اللي كاين، وحق الرب تيقول لك سير تجلس انا هادي تتبقى تتشوف الادارات اصاحبي هنايا. مثلا نقول لك ما تيفوتش معاك 5 دقائق 10 دقائق فاش تاخذ ديالك. هنا سير تجلس، راه الورقة حطها تمايا تا سميتو غادي نعيطوا عليك. واخا سيدي ماشي مشكل. المهم بقينا تنتسناو طق طق، مشيت جبت ال passeport ديالي la carte. ال passeport كي قلت لكم واحد الشهر بعدا عاد ولا شهر ونص عاد صيفطوا لي المغرب وما فيهش هادشي. المغرب على ما تنظن انايا الا تعطل عليك ال passeport واحد 15 يوم 20 يوم. la carte هذيك راه باينة سيمانه كاع الا كثرات جوج سيمانات ل 10 ايام la carte. جبت هنا كي قلت لكم passeport واحد 10 ايام عاد باش وصل، شهر ولا ما عرفت سميتو عاد باش وصلت من 10 ايام. جبت ال passeport تنتسنى في la carte وعيط عليا قال لك اخويا، قال لك la carte مازال سميتو. قلت له دفعت لها تقريبا مع في نفس النهار مع ال passeport. قال لك وراه la carte لا داروا معاك المزيان واحد الشهرين، لا داروا معاك المزيان، يعني تيقول لك لا داروا معاك المزيان سير واحد 3 شهور الله اعلم كيفاش. تيقول لك شي حوايج ما تيتقبلهمش العقل، كيفاش دير معنا شي حل العطل الله. والمشكلة هو ما حنا ما ساكنينش حدا القنصليه، تضرب طواله باش تجي تجي ديالك. ديروا معنا شي حل العاطل الله، راه ما يمكنش اصاحبي، ديروا معنا شي حل بالرجوله. هادشي راه بكثرت باتي يمرضك شي ضحك.